أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله وما وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. الله من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي एक नंबर बढ़िया والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعكم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله حديثا لا والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة
بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أخرج